مع الشباب. مشاعر الجياشه المجيد تفجرت. ما شاء الله. بصراحة اني انا فاقد مساعد، واتوقع انكم نفس الفكرة. فاقد الركضه، فاقد المشية، فاقد النحشه، فاقد اشياء كثيرة. له موقف معي بصراحة لا ينسى، يوم انه وقف قال تبت يدك يا ابو كاتم ثم انهج. زين، فقلت انا يعني ارد المعروف بابيات ايضا مكسرة. مثله. ايه نفسه. شيء صيني يا ابو سعد. تعال والله ذا عن طيب. شيء صيني يا ابو غنى. ها؟ شيء صيني. لا ما هو تعال صيني. يا لا طيب. شيء ذا ما حد بجايبه. ما حد والله خلاص يقول بسيدي يا انا إيه لا بوصي عليه. همبرجر. مين مشكلة انت؟ اسلم يا- اسلم يا مجيد اسلم. طيب يقول لك إيه. يا مساعد يلي في قلبي تربعت. تربع. الله. يا مساعد يلي في قلبي تربعت. تربعت. وانت النادر اللي فيه شريت وبعت. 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 ان كان لك رجعه فهلا يا نظر عيني اسرعت. لازم ترى الحال من بعدك كسيف. الله الله. يا ليتني مساعد. اوف اوف اوف. ها؟ ما بعت. العمان انا هبل يا رجل. انا هبل. يعني كذا في أنا خطأ.